السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد البرودوي اللي هو كاميرا اي بي ويفي. كاميرا على شكل لومب اللي تخدم بالويفي، تصلح للدار، للداخل، للبيوت، الصالة، القاعات. نوريكم الشكل ديالها. هذا الكتيب. هذه هي الكاميرا اي بي ويفي. هي شكل بولة عادية، ولكن فيها عين ديال الكاميرا اللي هي هذه. وفيها سيدي انه ممكن تشعل بها الضوء بحال بوله عاديه. من هاد الجهه ضوء ليد في هاد الجهه هادي، وفي هاد الجهه هادي، وفي هاد الجهه هادي، اللي عنده الظلام يقدر يشعل بها كبوله عاديه. هذا التصوير ديال هاد الزاويه، عندها زاويه تصوير 360 درجه، يعني ديرها في السقف تشد لك لاصال كامله، واخا لاصال تكون كبيره بزاف. وي، شنو كيجي معاها؟ كتجي معاها لا الدوي ديالها، هذا باش كتركب، وهادو بلاصه ليفيس فانت تركب في السقف ديال الحيط. وهنا فين يركبوا خيوط ديال الضو، يعني هنا خيط واحد والخيط الثاني هو هنايا، وتفيكسها بليفيس في السقف ديال البيت ولا ديال الدار، وتدخل الكاميرا هنايا. والكاميرا الثانيه هي نفس الشيء. كيجي معاها قلنا لا دوي، زائد لي فيس دو فيكساسيون والشوفيات دو فيكساسيون ديال الحيط، زائد واحد الابره. هاد الابره ابره الاستعمال ديالها انه ترد الكاميرا ازيرو، يعني كدير روسيت. الكاميرا ممكن دير فيها كارت ميموار. كارت ميموار ممكن حتى ل 64 جيجا. 64 جيجا تسجل لك تقريبا واحد الشهر كامل. والمكان ديال كارت ميموار هو هذا، هو هذا. وكاين المكان باش تشوف هاد الليبره هادي، يعني بلاصه غوسيت، هو هذا. تخبط عليها واحد 5 ثواني باش تولي كاميرا ازيرو. دابا ندخلوا للخصائص ديال هاد الكاميرا هادي. قلنا الاستعمال ديالها انها غير مكشوفه، كتكون في السقف، وتصور 360 درجه. 360 درجه، وتخدم بواحد لابليكاسيون اللي سميتها اي سي. والدقه ديال الكاميرا اللي فيها ديال لي بيكسل 1.3 ميجا بيكسل، يعني كتعطيك فول اتش دي فريمون صور جميله جدا. وهما كتستعملها بالنسبه اللي بغى يستعملها بالنسبه للاطفال، بالنسبه اللي عنده اشخاص في حاله اعاقه، ولا عنده الناس في الدار اللي خصو انه يبقى دائما حاضيهم باش ما يوقع لهم حتى شي حاجه، انه ممكن يمشي للعمل ديالو ولا يسافر، ودائما بالويفي وبالتليفون ديالو ممكن بالتليفون يشوف مباشره شنو واقع عنده في الدار مباشره بديك لابليكاسيون اي سي. دابا غنعطيكم واحد المثال باش تشوفوا التصوير ديالها. بون، لابليكاسيون هي اي سي، ممكن تيلشارجيوها من بلاي ستور غراتويتمون. هاد لابليكاسيون كتصلح الكاميرا لومب 360 دوغري. الوغ اون فوا نانستالي لابليكاسيون، ندير سونجستري، يعني ندخل وندخل شي ميل ديالي باش ناكتيفي من الميل ديالي. اون فوا ندير معاهم كونت، عاد تما نهز التليفون ديالي ونهز الكاميرا، والكاميرا نبرونشيها قريبه للموديم، وتا التليفون وانا قراب للموديم. اون فوا الكاميرا تكلم تهدر، نحل لابليكاسيون اللي هي اي سي، ندير فيزيت طومبورير هنايا.
كاين اديت ديفايس كليكي عليها، نكليكي على اجوتي ام ا يعني ما كاميرا. الا كنت سمعتها تكلمات يعني كليكي على ايطاب سويفونت، غيطلع ليا الواي في ديالي وخصني ندخل لو كود ديال الواي في ديالي. انا بدل مثلا ندخل يطلع ليا تي بي لينك ادي اس ال، غندخل لو كود ديالها ودخلته وندير داكوغ. غيطلع لي هذا الميساج هذا غندير داكوغ. Network is connecting. Please wait a moment. دابا لابليكاسيون كتشيرشي على الكاميرا. Network connection success. Please set the login password. الوغ يطلع لي هذا الميساج هذا، غندير واحد لو كود اللي ساهل. مثلا انا كندير مثلا ندير ا زد او 1 2 3 ونزل عاوتاني نكونفيرميه ا زد او 1 2 3 صافي. نكليكي على داكوغ، كتطلع لي هنايا الكاميرا ها هي، وكاين اونغيستري. غنكليكي على اونغيستري، ها هي الكاميرا طلعت. غنكليكي عليها باش نشوفها راه اونلاين. هي طلعت ليا. صافي دابا راها مانستاليا. دابا غادي ندير روتور في التليفون ديالي. غندير روتور ونخرج صافي، ونمشي نانستالي الكاميرا، نحيد لها البريز ونانستاليها في البلاصه اللي باغي نركبها فيها انايا. غير خص ديك الجهه اللي باغي نركب فيها الكاميرا انايا يكون واصلها شويه د الويفي. هذا مكان. بون دابا لابليكاسيون صافي انستاليناها في التليفون، لابليكاسيون اي سي. دابا راه حيدت البريز الكاميرا منين كنت قدام الموديم، دابا بعدت وغنركب البريز ديال الكاميرا دابا باش نجربو. هي فيها واحد الخاصيه ديال الاضاءه اللي ممكن في لابليكاسيون تريقلها. يعني الا كان مثلا بغيتيها تشعلها من لابليكاسيون، بغيتيها تطفيها من لابليكاسيون، بغيتيها تطفي في اوقات معينه وتشعل في اوقات معينه من لابليكاسيون، يعني لو بروغرام كلشي في لابليكاسيون. دابا الكاميرا غادي تتكلم باش تقول بلي انها خدامه، ومن تما نمروا نشوفوا الصوره ديالها كي دايره. صافي دابا راها كونيكتي للويفي. يعني انا ممكن بالتليفون ديالي دابا واخا نكون في اي بلاصه في العالم ندخل لابليكاسيون وغنشوف مباشره داك الشيء اللي كتصوروا الكاميرا. ندخل لابليكاسيون اي سي اللي هي هذه. الكاميرا هي عندي الفوق، غادي نكليكي عليها. هي الصوره، ولكني راه دابا حطها فوق واحد الكاس، يعني بحال الصوره مقلوبه، يعني خصني ندور. خصني ندور. ممكن غير بيديا في ليكرون ندور، غير بيديا بليكرون بحال هذا الشكل هذا. وممكن نكبر وممكن نصغر.
هانتوما الزاويه شوف شحال كبيره زعما انا حاطها فوق واحد الكاس ماشي في السقف. الا بغيت مثلا الاضاءه هي تشعل، هاد لو بوطون اللي لتحت على اليمين نكليكي عليه، غيعطيني انترربتور دومبول اوتو ولا الديبي. انا غندير الديبي. اوتو هي اوتوماتيك، ملي كيطيح الظلام تشعل، ومين كيجي الضو كتطفى بوحدها اوتوماتيك. والديبي هي انت تشعلها. دابا انا شعلتها، هي دابا الديبي راها شعلات. بغيت ندير فان، غنكليكي على فان اللي قدامها. بغيت نريقل التوقيت، غنريقل التوقيت. ها هو بداية الشعيل ونهاية الشعيل، يعني ممكن نبروغراميها غير من لابليكاسيون. دابا غادي نطفيوها. فان. صافي دابا كملت الشوفان، غندير روتور باش نخرج. بون غنحلو لابليكاسيون باش نشوف بالمباشر. غندور الصورة بيديا باش نقادها. كاين شي خصائص اللي ممكن خصكم تعرفوها، انه لابليكاسيون راه فيها الميكرو، راه لتحت في الوسط. الا بقيتي واطي عليه وكتكلم، الناس اللي قدام الكاميرا غيسمعوك ويقدروا يجاوبوك، لان الكاميرا راه فيها ميكرو وفيها باف. وكاين ممكن تاخد صور مباشره. راه كاين واحد كابتور على اليمين لتحت، تكليكي عليها كتاخد صور مباشره، عدد الصور اللي بغيتي. هذا من جهه. وكما كتلاحظوا دابا الصوره في لابليكاسيون، راه الصوره واضحه، راه محيت دابا الكاميرا راها شاعله باش نشوف شنو كاين. الا بغيت نطفيها، نطفي داك لا لومب، غادي نمشي لداك اللي على اليمين، داك البوله اللي على اليمين، نكليكي عليها ونكليكي على انترربتور امبول، غنكليكي على فان، وغتطفى البوله. بيبقى بان والو، لان هاد الكاميرا ما فيهاش لانفراغوج. يعني بغيت نشوف بالليل في الظلام، يعني خصني نشعلها. دابا غادي نشعلها باش نشوفو. غنكليكي على نفس البوله اللي على اليمين في لابليكاسيون، على اليمين راه خضراء على اليمين، ها هي. وغنكليكي على ديبي. دابا غادي نشعلها، انا شعلتها، ها هي رجعت لي الصوره. نظن هاد المسائل راها مفهومه. بون هذا واحد الاستعمال اكزومبل ديال الكاميرا باش نشوفوا الديفينيسيون ديالها فين واصل، يعني درجة الوضوح ديال الصورة. دابا الصورة مقلوبة، غنقلبها غير بصبعي في ليكرون. ممكن نصغرها، ممكن نكبرها. نحط قدامها واحد قرعة الريحة تشوفوا الديفينيسيون. ها هي. غادي نحاول نكبر. نزيد واحد حاجة أخرى. ها هي. ندير حاجة صغيرة.
كما كتلاحظوا الصورة فول اتش دي واضحة. ودابا راه غير البوله ديال الدار، راه ماشي الضوء ديال النهار. من يكون الضوء ديال النهار كتكون الصورة اوضح واوضح. دابا غادي نحاول نشعل البوله د الكاميرا. هيا شعلت. دابا نحاول نطفيها. انا طفيتها، وديما كتبقى الديفينيسيون واضحة بزاف. شكرا.